هلا وليا. اليوم عندي هاي الجميلة جدا. طبعا صار كم مرة نتفق على تصوير، بس هي خطية مشغولة، ما تقدر، واليوم واخيرا. اليوم أنا سعيدة إنه يم ليو. ليو، أريدك تطلعني لعابة. انت لعابة. لا والله. كلش. مكياجي. جميلة، لونها وحواجبها ما شاء الله وعيونها تخبل. انت هواي تسوين ميك اب يم الصالونات؟ لا، ما أسوي وجهي يم أحد. باعي. بس يمك. اليوم يمي نسوي look خرافي. انتظر ال look. وهسه كملنا ال look، شوفوا الجمال. شنو رايك انت بي؟ مستحيل، رهيب، يعني وجهي مرسوم وشي غريب جديد حلو كلش. عاشت ايدك ليو، ومن صدق ساحر.